فكرة هذا المشروع اللي موجود ببغداد كلش راح يعجبكم. فواكه بالقشطة لأول مرة بالعراق. تختارون glass وتترسوه فواكه اللي تحبوها وتخلون الإضافات اللي تعجبكم، مثل النوتيلا أو ال pistachio والمكسرات. أحكي لكم عن امبراطور اللي متميز بالقشطة السورية. طلبت أكثر من item منهم، مثلا سلطة الفواكه الملكية اللي تكفي أكثر من شخصين وسعرها 12,000، تكون مليانة فواكه استوائية والقشطة السورية والمكسرات والعسل، طعمها كلش طيب ورهيب. أما هذا الامبراطور اسم على مسمى، سعره 8000 بس يكفي أكثر من شخصين، الكمية كلش هواي وشحكي عنه قليل، رهيب إلى درجة يسوي لكم إدمان. وضروري تجربون القشطة السورية ويا كل طلب، لأن ضايفة فد نكهة كلش مختلفة ويا الفواكه. ومن الأشياء اللي أنصحكم بيها وكلش عجبتني سلطة الفواكه الكتكات، سعرها 10,000 وطعمها عالم ثاني. أما ديكور المكان والجلسات كلش هادئة ومرتبة، وعندهم بعد الكاب fruit والفراولة كاب وتنوع هواي بالمنيو. أما إذا حبيتوا تطلبون توصيل فموجودين بكل تطبيقات التوصيل. اليوم كنت يم امبراطور، عنوان اليرموك، الأربع شوارع، مجاور شيوك. أنا عمر حلمي، ولا تنسون تتابعوني.